السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفي وصفه جديدة. كيف ما كتشوفوا معايا شحال ما نزلت الوصفات على هذه القناة، راني بدلتها ودرت قناة وحده اخرى جديدة سميتها مريم فلوغ. انا غادي نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، دخلوا القناة وغادي تلقاو جميع الوصفات اللي كتبغيو، جميع les astuces. تبارك الله دابا رمضان راه يوميا غادي نحط لكم وصفات ديال رمضان، كل نهار واش هو ديالو وكل نهار واشنو كيجي في رزقو. الوصفة ديال اليوم اللي غادي ننزل لكم في هذه القناة، وكيف ما قلت لكم الباقي ديال القنوات غادي تلقاوهم، الباقي ديال الوصفات غادي تلقاوهم في القناة اللي غادي نحط لكم في صندوق الوصف. بالنسبة للوصفه ديال اليوم غادي نحضر معكم جبن منزلي كيجي زوين والمكونات كيكونوا في المنزل ديالكم. غادي نحتاجوا ليهم ايترو ديال الحليب، ما كانش متوفر عندكم الحليب تقدروا ديروه باللبن اللي كيكون باقي عنده اللبن وكيكون باقي عنده كيكون تعطل عنده في الثلاجة، تقدروا تستافدوا منه حتى هو. كيف ما قلت لكم ايترو ديال الحليب غادي نحتاجوا معاه معلقه صغيرة ديال الملحة، كتبقى على حسب الذوق ديالكم. غادي نحتاجوا عاود جوج المعالق ديال الحامض، عصير الحامض، الا ما كانش متوفر عندكم الحامض تقدروا ديروا تعوضوه بالخل، جوج المعالق سوا الحامض سوا الخل. غادي نحتاجوا الجوج ديال الياغورت طبيعي، وغادي نحتاجوا شبيكه فين غادي نصفيو الجبن ديالها، ضروري الشبيكه تكون مثقوبه باش يهبط الماء. اول حاجة غادي نديرو غادي نتقبطوا الحليب ديالكم وغادي تحطوه فوق النار، غادي تخليوه حتى يدفى شوية، غديروا معاه غير الملحة وغادي تخليوه حتى يدفى لكم واحد شوية بحال يسخن، ولكن ما تخليوش حتى يفيض، ما خصوش يفيض، غير تشوفوا الفقاعات بداو كيبانوا لكم في الجناب ديال السخونيه صافي طفيو عليه النار. غادي نزيدوا دغيا الياغورت ديالكم، جوج ديال الياغورت غادي نضيفوهم، وغادي نضيفوا معاهم جوج المعالقات ياغورت ديالكم، جوج ديال الياغورت غادي نضيفوهم، وغادي نضيفوا معاهم جوج المعالقات ديال العصير ديال الحامض، وغادي نتحركوا غير بشوية، ما تحركوش بجد، غير واحد جوج تحريكات حتى الربعه بالما تميلونجاو المكونات كاملين مع داك الحليب، وغادي نسدوا على الكاسرونه ديالكم وغادي تخليوها تقريبا حتى 10 ديال الدقائق بالما غادي يبان لكم بلا الجبن تهز بوحديتو وبقى الماء لتحت بوحديتو. انا هنا كنقول لكم هاد الطريقة والنار طافية صافي، مني كيسخن لكم الحليب كطفيو على البوطه كيف ما شفتوا معايا. من بعد ما غادي تخليوه حتى غادي يتصفى لكم مزيان، غادي تحيد لكم الجبن، غادي يطلع لكم بوحديتو الفوق وغادي يبقى الماء بوحديتو لتحت. غادي نشدوا الجبن ديالكم وغادي نحطوه في الشبيكه اللي سبق اللي قلت لكم ضروري تكون شبيكه مثقوبه، وغادي نخليوه كيتصفى فيها حتى تاني غادي يتصفى من هذاك الماء كامل، وغادي نتقدموه هذيك الساعات بارد وغادي تاكلوه بصحتكم وراحتكم. هاد الطريقة راها زوينة بزاف وغير ما كتستهلكش لكم بزاف ديال الفلوس، تبارك الله غير ايترو ديال الحليب راه ما شاء الله. ما بغيتوش ديروا الياغورت ما ديروش، عوضوه باي حاجة تقدروا. الا بغيتوا ديروا الجبن ديالكم ما فيه حتى شي مذاق ديروه، انا هنايا غير درتو بالمذاق ديال الياغورت كيجي زوين. نتوما الا بغيتوه يجي طبيعي ويجي عادي تقدروا تكتفيو به، غديروا غير المليحه بوحديتها وصافي. وديك الساعات نتوما ملي غادي تبغيو تقادوا به شي حاجة راه غادي دو اي منسم. بالنسبة لهاد الجبن هذا تقدروا تاكلوه مع الخبز، تقدروا ديروا به وصفات، ديروا به بريوات، تقدروا تعمروا به les cigares، تقدروا ديروا باي وصفه تبغيو تعلق لكم. هكذا احسن من انكم تمشيو تقدوه من على برا، وكيف ما عارفين الاسعار دابا راهم غاليين، كلشي غالي. اللهم في المنزل ديالك مع الخبز تقدروا ديروا به وصفات، ديروا به بريوات، تقدروا تعمروا به les cigares، تقدروا ديروا باي وصفه تبغيو تعلق لكم. هكذا احسن من انكم تمشيو تقدوه من على برا، وكيف ما عارفين الاسعار دابا راهم غاليين، كلشي غالي. اللهم في المنزل ديالكم وكطلع لكم رخيص. وغادي نعاود نفكركم هاد القناة راني ما بقيتش كنزل فيها الفيديوهات، كيف ما قلت لكم راني بدلت قناة واحدة اخرى سميتها مريم فلوغ، غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، دخلوا تابوناو عندي تما في هذيك la chaîne، غادي تلقاو déjà محطوطين وصفات، وراني نشكل على شكل يومي تقريبا، نهار نهار لا ولا يوميا راني كنزل وصفات ديال رمضان، كل نهار ووصفه، كل نهار وطريقه، اي حاجة كتلقاوها. وتبارك الله ما شاء الله قريب العيد غادي تلقاو حتى وصفات ديال الحلوة على حساب العيد. غير دخلوا عندي وتابوناو باش اي حاجة جديدة غادي توصلكم. وبصحتكم وراحتكم الجبن ديالكم ديال المنزل ديالكم. انا في القناة الاخرى غادي نحط لكم وصفات ديال الفرماج منزلي باش تصايبوه، فرماج عاوتاني بالفلفله، غادي نحط لكم الفرماج ديال الريكوتا، الفرماج بالاعشاب المنسمه، كيجيو زوينين وكتستافدوا منهم غير في المنزل ديالكم. الا كان عندكم الحليب بالزايد، كان عندكم اللبن بالزايد وما لقيتو ما ديروا به، صايبوه فرماج وغادي تستافدوا منه. وبصحتكم وراحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في القناة الجديدة ديالي. كيجيو زوينين وكتستافدوا منهم غير في المنزل ديالكم. الا كان عندكم الحليب بالزايد، كان عندكم اللبن بالزايد وما لقيتو ما ديروا به، صايبوا فرماج وغادي تستافدوا منه، وبصحتكم وراحتكم. ونتلاقاو ان شاء الله في القناة الجديدة ديالي.